إلى كل من مسخهم الله إلى أفاعي وحيات، اخرجوا من الجسد. إلى كل من سبب الوسواس، إلى كل من سبب الأرق، إلى كل من سبب الكراهية، إلى كل من سبب العقم والأمراض والأورام والآلام في الجسد، إلى كل من سبب الخوف والضعف، إلى كل من سبب الانفعال، إلى كل من سبب الانفعال على أتفه الأسباب، إلى كل من جعل الجسد جسم بلا روح، حياة بلا معنى. اخرجوا من الأجساد، اخرجوا قبل أن تحرقوا بآيات الله. جعلتم من الجسد وروحها كتلة من الأمراض والآلام، تجعلونها تائهة من طبيب إلى طبيب، توسوسون لها بأنها تعيش في وهم. احترقت أفعالكم بإذن الله، احترقت أفعالكم بإذن الله، احترقت أفعالكم بإذن الله، احترقت أفعالكم بإذن الله، احترقت أفعالكم بإذن الله. جعلتم من جسدها وروحها كتلة من الحسد، كتلة من الحسد، كتلة من الحسد، على راحتها وعافيتها تحسدون. احترقت أفعالكم بأمر الله، على قيامها وصيامها وصلاتها وقربها ومن ربها تحسدون. احترقت أفعالكم بقدرة الله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلاة تدمر كل سحر في الروح والجسد، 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 تدمر كل سحر في الروح والجسد. احترقت عقد العين القوية الحاسدة بقدرة الله، احترقت، احترقت عقد العين القوية الحاسدة بقدرة الله، احترقت، احترقت عقد العين القوية الحاسدة بقدرة الله، احترقت، احترقت عقد العين المعجبة والعين المتراكمة بقدرة الله، احترقت، احترقت عقد العين المعجبة والعين المتراكمة بقدرة الله، احترقت بقدرة الله، احترقت سيامهم وعقدهم وعيونهم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلاة تشرح بها صدورنا، صلاة تشرح بها صدورنا، صلاة تشرح بها صدورنا، وتذهب بها أحزاننا، وتكفينا بها شر من يسحرنا ويحسدنا بقوتك يا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولا تعزموا عقدة النكاح، ولا تعزموا عقدة، ولا تعزموا عقدة. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. احترقت عقد السحر للتفريق بين الأزواج بقدرة الله، احترقت، احترقت عقد السحر للتفريق بين الأزواج والأحباب بقدرة الله، احترقت، احترقت عقد السحر للتفريق بين الأزواج والأحباب بقدرة الله، احترقت، احترقت عقد السحر لتعطيل الدراسة والنجاح والعمل بقدرة الله، احترقت، احترقت عقد السحر لتعطيل الدراسة والنجاح والعمل بقدرة الله، احترقت، احترقت عقد السحر للتمريض والقتل بقدرة الله، احترقت، احترقت عقد السحر للتمريض والقتل بقدرة الله، احترقت، احترقت عقد السحر للتمريض والقتل بقدرة الله، احترقت، احترقت عقد السحر بإذن الله، احترقت. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلاة تكفينا بها همومنا، وتجمع بها شملنا، وتيسر بها أمرنا يا حي يا قيوم. احترقت عقد السحر للربط عن الزوجة والزواج بقدرة الله، احترقت، احترقت عقد السحر للربط عن الزوجة والزواج بقدرة الله، احترقت، احترقت عقد السحر للربط عن الزوج، للربط عن الزوج والزوجة بقدرة الله، احترقت، احترقت عقد السحر للنسيان وفقدان الذاكرة بقدرة الله، احترقت، احترقت عقد السحر للنسيان وفقدان الذاكرة بقدرة الله، احترقت، احترقت عقد الوسواس الشيطاني في الصدر والدماغ بقدرة الله، احترقت، احترقت عقد الوسواس الشيطاني في الصدر والدماغ، في الصدر والدماغ، في الصدر والدماغ بقدرة الله، احترقت، احترقت عقد السحر للتحزين، لتحزين القلوب، لتحزين القلوب بقدرة الله، احترقت. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلاة تحرق بها كل عاشق وعاشقة، تحرق بها كل عاشق وعاشقة وظالم وظالمة، تحرق بها كل عاشق وعاشقة وظالم وظالمة. احترقت
احترقت عقد السحر للتمريض والأوجاع والآلام في المفاصل والأقدام بقدرة الله. احترقت عقد السحر ونفخ الشياطين التي تسبب الآلام في الرأس والأعصاب والجسد بقدرة الله. احترقت عقد السحر ونفخ الشياطين التي تسبب الآلام والأوجاع في الرأس والأعصاب والجسد بقدرة الله. احترقت. الله أكبر، الله أكبر على كل ساحر وساحرة من شيطان تهيأ بصورة الأفعى والحية. الله أكبر على كل ساحر وساحرة. الله أكبر على كل ساحر وساحرة. الله أكبر على كل ساحر وساحرة. اللهم عليك بكل من طغى وتجبر واعتدى وظلم وبطش. اللهم إنهم لا يعجزونك يا قوي يا متين. اللهم اهزمهم وزلزلهم. اللهم عليك بالسحرة وأعوانهم والخدام والملوك الذين يطيعونهم ضررا بالمؤمنين. اللهم احرق بيوتهم واجعل كيدهم في نحورهم. اللهم اجعل شرورهم تنقلب على أرواحهم. اللهم خذهم بالسنين والعذاب قبل الحساب. اللهم إنهم لا يعجزونك يا ذا العزة والجبروت. اللهم دمر طلاسمهم وجداولهم وشل أركانهم واعمي أبصارهم. اللهم دمر أقواهم وأعتاهم وأكبرهم وأداهم وأخفاهم وعفريتهم وأمكرهم. اللهم احرق أعلمهم بالسحر وأشدهم وأقواهم سحرا. اللهم عليك بهم يا قوي يا متين.